اللهم إن كانت هذه ليلة القدر فلا تحرمنا أجرها ولا أجر صيامها ولا أجر قيامها، يا من يعلم عدد مكاين البحار وعدد أوراق الأشجار وعدد نقاط الأمطار، يا من يقول للشيء كن فيكون، يا ذا العزة والجبروت. سبحان من تعطف بالعز وقال به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي المجد والنعم، سبحان ذي الجلال والإكرام، سبحان ذي الجبروت.